L'organisation, ça a été impeccable. الحق l'organisation كانت الحق هايلة و y avait pas de défaut, y avait pas. الدنيا كلش على الوقت، ياكلوا على الوقت، كلش كان لاباس لاباس. حنا كنا خاسرين 2-1 و bon في les vestiaires بعث لنا علهم الله يرحمه، قالنا قال لكم الرئيس il n'est pas question تضرب la Marseillaise في 5 juillet. هذه حليناها بقسما نغلقوها بقسم les jeux تاعنا، هاو كيفاش وراح وخلانا. و bon حنا بيناتنا قال ما كاش اللي يقول عييت حتى la fin، حتى نصف l'arbitre la fin. كنا خاسرين 1-0 ومن بعد sur centre هنايا débordيت هنا sur la droite، عطيتها الكاوا égalisينا 1-1. ومن بعد قعدنا نلعبوا ماركاونا زادو جاب علي مسعود الله يرحمه فوشا l'ailier هذاك بينالتي، جابوا بينالتي ماركاو 2-1. donc كانوا يمونيو 2-1، يمونيو 2-1 حتى بقات دقيقة الاخرى، راني شافي بقات دقيقة الاخرى sur centre تاع رابط sur centre تاع رابط دار les centres هنايا deuxième poteau. الحق هي خبطت، لحقت معاها demi-volée، خبطتها demi-volée وراحت لداخل. في les prolongations من بعد sur تانيك sur هنا sur la droite تانيك واحد une-deux مع l'avant-centre تاع سيك، درت une-deux معاه، دخلت رايح نماركي troisième but، لحق عليا l'arrière corner، درنا corner sur le corner هذاك مقلتي ماركا troisième but بدماغ ارماها له لداخل. البلاصة هذه en principe، en principe اسمع، البلاصة هذه en principe نشريها يبيعوها لي هذه البلاصة هذه en principe. سمعناها في les buts كي ماركينا les buts و في ال troisième but 1 2 3 في viva l'Algérie، l'égalisation تاعي و troisième but 1 2 3 viva l'Algérie. هنا خرجت في 5 juillet في 1975. Les Jeux méditerranéens هذوما اللي راهم رايحين يتواسوا في وهران، رايحين قادرين باش يقدروا يديروا les Jeux هذوما، رايحين vont être bien réussis. على بالي بلي الجزائريين pour ça الحق كي تكون حاجة مهمة رايحة تكون في الجزائر، على بالي بلي ينطموا كامل الوهرانيين ويكون المعاونه. انا نظن باللي رايحين يديروا vraiment les Jeux احسن من 75 ان شاء الله.